تتخيل تشرب كاسة من الكحول وتفيق تلاقي حالك بالمستشفى؟ هيدا إذا فقت أصلا. هيدا اللي صار للأسف بالأردن بسبب الكحول المغشوش. يلي صار بالأردن مؤلم، بس الأكيد إنه هي مش أول مرة بنحكي عن مخاطر الكحول المغشوش. أنا وسفالوسا موجودين من زمان على ال social media وعم نشتغل على توعية حقيقية عن مخاطر المشروبات الكحولية وسوء استخدامها، وعم نكسر الصورة النمطية، لأنه الوعي مش ضد الكحول، الوعي ضد الجهل اللي بيقتل. وهيدا الشيء نفتخر فيه، لأنه الوعي لازم يسبق الكارثة ومش يجي بعدها. الميثانول هو نوع من أنواع الكحول، بس مش اللي بتشربه. هو مادة سامة بيستعملوها بالصناعات والمنظفات والوقود، ونقطة وحدة ممكن تدمر الكبد، الجهاز العصبي، وحتى تقتلك. الميثانول بيظهر بكميات صغيرة خلال عملية التقطير، خصوصا إذا كان التقطير بدائي أو دون خبرة. بس المصيبة مش هون، المصيبة لما يضاف لكسب مادة وعلى حساب حياتك. الكحول المغشوش مش لعبة، الكحول المغشوش ممكن يقتلك. انتبه على حالك واعرف شو عم تدخل على جسمك، وتذكر انه صحتك مش لعبة. اشرب بمسؤولية.